يا أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد، وهالمرة من سويسرا وتحديدا من مدينة جنيف. جنيف مدينة سويسرية تلقب بعاصمة السلام، ولأن عاصمة السلام ففيها كتير مقرات لمنظمات وهيئات عالمية مثل UN. بهالفيديو رح نتعرف عليها أكثر كبلد سياحي ونزور أهم المعالم السياحية. على غير العادة قررت هالمرة أروح بالسيارة من ألمانيا لجنيف، ولأنه أول مرة بروح بالسيارة فكان في كتير تفاصيل ما كان اللي خبر فيها، وكنت بتمنى لو أي فيديو من الفيديوهات اللي شفتها كانوا حاكين عن هذا الموضوع، لهيك قررت أنا أحكي فيها. فهذا الفيديو رح يكون شوي غير عن العادة، للبعض ممكن يكون ممل، للي فايت يشوف جمال سويسرا والطبيعة السويسرية هذا الفيديو مو إلك. بس إذا فايت وفعلا حابب تسافر على سويسرا وحابب تخطط الرحلة تبعك، وخصوصا إذا رايح بالسيارة، فكتير رح تستفاد من هذا الفيديو. بس تسافروا بالسيارة على أي بلد أوروبي لازم دائما يكون عندكم بالسيارة على ميل السائق ملصق من جوا اسمه فينيتا أو فينيتا. بكل بلد بكلف شكل، بس بسويسرا بكلف 45 يورو. تشتروه من أي كازية أو أي محل قبل ما تفوتوا على الحدود. إذا بدكم فيكم تشتروه يمكن أونلاين كمان، ولازم تحطوه وإلا بتاكلوا مخالفة كتير غالي، وخصوصا إنه سويسرا مخالفاتها كتير غالية. حتى مخالفات السرعة انتبهوا منها كتير منيح، لأنه كله من ال 200 وطالع، ما في شيء تحتها، فانتبهوا من هالموضوع كتير منيح. قبل ما نبلش بأي شيء لازم تنتبهوا من موضوع الانترنت والداتا رومينج أو بيانات التجوال. بالعادة لما بسافر بأوروبا بكفي يكون عندي خط أوروبي لاستخدم الانترنت بشكل عادي بأي مكان، بس لأنه سويسرا ما تابعة للاتحاد الأوروبي فللأسف في تكاليف إضافية على الرومينج أو على بيانات التجوال، وهي التكاليف كتير غالية. يعني أنا فتحت الانترنت لمدة نص ساعة واستخدمت شغلات بسيطة مثل المابس، بس هذا الشيء تكلفني تقريبا 60 يورو. طبعا الحمد لله أنه وصلتني رسالة وحسنت طفيه قبل ما يتكلف أكثر. بعدها توجهت لأقرب كيوسك أو تباكو مثل ما بيقولوا له، اللي هي المحلات الصغيرة اللي بتبيع تقريبا كل شيء موجودة بكل مكان. لهيك أول ما توصل على سويسرا لازم تطفي الرومينج وتشتري بطاقة أو سيم سويسرية من جنيف. في عروض كتيرة، بس العرض الأفضل اللي أنا لقيته كان من شركة ليكا، اللي هي إنك تاخذ سيم جديدة فيها تقريبا 10 يونت بتكلفة 20 فرنك سويسري، تقريبا 20 يورو. من هاي ال10 يونت الموجودة فيك تاخذ 2.5 لحتى تفعل الانترنت غير محدود لمدة يوم أو 24 ساعة. كل اللي عليك انه تبعت الرمز اللي موجود هون على الرقم اللي حاطي لك اياه بالفلاير، فبيتفعل بشكل اوتوماتيكي. يعني بال10 يونتس اللي موجوده بقلب البطاقه فيك تستخدم انترنت غير محدود لمده 4 ايام. انا ما لقيت احسن من هالعرض. طبعا في عروض كتير تاني فيك تستخدم اللي بيعجبك، انا لقيت انه هذا العرض هو الافضل وبنصح فيه. وهيك بعد ما حكينا عن كل النقاط اللي لازم تعرفها قبل ما تروح، صار فينا نبلش جولتنا. طبعا احلى شيء بجنيف هي بحيرة جنيف واللي بتتوسط المدينة، فيها نافورة جدو على ارتفاع 140 متر، واللي تعتبر اهم معالم جنيف واللي بتشوفها تقريبا وين ما رحت. طبعا ما راح لكم تعالوا شوفوها، لانه راح تشوفوها على كل حال، لانها بارتفاع 140 متر، فاكيد وين ما رحتوا بجنيف راح تلاحظوها. اذا حابين تجوا تتصوروا جنبها فبنصحكم تجوا بوقت الغروب. هلا يمكن مغيم شوي، بس لما الشمس تكون طالعه وبتضرب عليها وبتعطي الوان الطيف بشكل رائع. فعلا من اجمل المناظر اللي ممكن تشوفوها. وبنفس المنطقة بتلاقوا ساعة ذا فلاور كلوك الشهيرة وعجلة الفيريس ويل. من الأماكن اللي كتير حلوة بجنيف هي المدينة القديمة، واللي موجودة فيها كاتدرائية جنيف اللي الدخل عليها مجانية، بتحتاجوا تيكت فقط إذا حبيتوا تطلعوا على الطابق الأخير. المنطقة كتير راقية ونظيفة، والأبنية ما زالت محتفظة بشكلها الكلاسيكي القديم، والتمشاية فيها رائعة، وفيها كتير مطاعم بتقدم الوجبة التقليدية لجنيف واللي هي الفوندو. أفضل هاي المطاعم واللي بنصح فيها هو لي أغمور، بس بيحتاج حجز، والمطعم الثاني هو جارو اللي تابع لأوتيل دوفيل. الفوندو هو عبارة عن جبنة وبس، جبنة وخبزة. كل اللي عليكم انه تاخذوا هيك شقفة خبزة وتبلوها هيك بالجبن. طبعا هي لعشاق الجبنة بيلاقوها شغلة كتير طيبة. الناس ما بتحب الجبن طبعا ما في داعي تجربوها ابدا. تحطوا عليها شوية فلفل، ما بعرف يمكن بدنا نحط ملح حسب ما حكى، مع انه الجبنة لازم يكون فيها ملح. وبنجرب.
عالم من الجبن بالتم. من المعروف انه سويسرا من البلدان اللي كتير غالية بالعالم، التعامل فيها بيصير بالفرنك السويسري اللي قيمته تقريبا نفس قيمة اليورو، الفرق بيناتهم كتير بسيط، لهيك فيكم ببساطة تدفعوا باليورو اذا حبيتوا، وهن بيعطوكم البقية او التشينج بالفرنك السويسري، او فيكم تدفعوا بالكارت والبنك هو لحاله بيحسب الفرق. من اكثر الشغلات اللي لفتت لي نظري بجنيف طبعا غير منظر جبال الألب اللي بياخذ العقل، في عندكم النظافة تبع الشوارع، مية البحيرة، ومع ان البحيرة موجودة بالمدينة يعني محل ما المفروض زحمة، محل ما المفروض انه في كتير حركة ناس، بس المي اللي فيها صافية لدرجة مو طبيعية، زائد المنظر الرائع لجبال الألب والنافورة، يعني المناظر والنظافة اللي بتشوفها بجنيف ما بشوفها بمكان تاني. وإذا كانت زيارتكم بالصيف فأكيد لازم تسبحوا ببحيرة جنيف الباردة والنظيفة كتير. في شواطئ مجانية فيكن تروحوا عليها، في منطقة عاملينها خصوصا للسباحة اسمها با دو باكي، فيها شواطئ صغيرة ومحلات أكل ومساجات حتى، دفع فيها كاش حصرا، وتيكت الدخول بكلف 2 فرنك فقط. المي بوز بس أصفى من هيك مي أنا بحياتي ما شفت. نحن حاليا المي رائعة ولا أصفى من هيك، ولكن المي أنا حاليا بأحر أيام السنة اللي هو جولاي، بنص الشهر السابع، ومع هيك المي ولا أبرد من هيك أبدا. أنا بحياتي ما سمحت بمي باردة هيك، بس رائعة، المي رائعة. بالنسبة للتنقل بجنيف فبتقدروا تشتروا التيكت اللي هو الباص والقطار وحتى العبارة من أي ماكينة بتلاقوها بالشوارع، يا أما بتاخدوا بطاقة لرحلة واحدة ب3 فرنك أو بطاقة يومية ل24 ساعة وبتكلف 10 فرنك. بإمكانكم أيضا تشتروا السيتي باس اللي أغلى شوي بس بيعطيكم فرصة تجربوا كتير أشياء مجانا، مثل رحلات بحرية أو زيارة متاحف معينة وكتير أنشطة تانية بتختلف حسب التاريخ اللي بتشتروها فيه. فيكم تشتروها ليوم واحد أو يومين أو 3، إما أونلاين أو من أقرب انفورميشن سنتر بتلاقوه، وبتاخدوا معاها بروشور فيه كل المعلومات عن النشاطات المجانية اللي فيكم تعملوها. من أهضم النشاطات اللي فيك تعملها بجنيف هو الشوكو باس، هي عبارة عن بطاقة فيك تشتريها أونلاين أو من الانفورميشن سنتر، بتسمح لك لمدة 24 ساعة إنه تعمل جولة تذوق للشوكولا السويسرية بأطيب محلات الشوكولا بالسويسرا. الشوكو بس رائع لعشاق الشوكولا، شارع كامل مليان محلات شوكولا، فيك تفوت على أي واحد منها بيعطوك هيك شيء تذوقه، زائد إنه بيعطوك كيس مليان شوكولا، فيك تضل عم تاكل 24 ساعة لحتى ما بقى تحسن تشوف شوكولا أبدا. طبعا أنت بسويسرا فلازم تجرب الشوكولا السويسري. لما بتشتريها اونلاين بتشوف اسماء محلات اللي موجودين فيك تروح عليهم، وهن كلهم موجودين جنب بعض بالسوق بمحل واحد، وتقريبا كل محلات الشوكولا مشاركين بهذا الموضوع. طبعا ما فيك تروح تاخذ كيلويات من الشوكولا، فيك تفوت بس تختار اللي انت حابب تذوقه او تذوقه، زائد انه بيعطوك كيس او علبه فيها كل انواع الشوكولا اللي عندهم، من كل وحده تيستر بس، واذا كنتوا شخصين فيكم تاخذوا بطاقه واحده، طبعا هي بس لشخص واحد منكم، بس من كثر ما رح يعطوكم شوكولا اكيد بتكفي لشخص ولا شخصين ولا 3 ولا 10 كمان. بعد 3 كيلو شوكولا صار فيني لكم انه شبعت. ايضا من الاماكن الحلوة اللي فيكم تزوروها وخصوصا اذا كان الجو حلو هي حديقة تباستيون.
من جنيف إذا حبيتوا تروحوا على مكان تاني ففيكم تروحوا على مدينة شاموني الفرنسية. طبعا هي تابعة لفرنسا ولكن قريبة جدا من جنيف، ساعة يمكن بالسيارة أو أقل من هيك بتكونوا فيها. فيكم أيضا تروحوا بالقطار، طبعا ما رح تحسوا إنه طلعتوا من بلد لبلد لأنه ما في حدود، ففيكم تروحوا لهنيك، خصوصا إذا بالشتاء حابين تعملوا سكي فالمكان رائع. كنت أنا مخطط روح بس للأسف ما أسعفني الوقت، ولكن إذا حبيتوا تروحوا على مكان تاني فهي مكان رائع. طبعا بما انه جنيف عاصمة السلام ففيها مركز الامم المتحدة او UN اليونايتد نيشن اوفيس اللي بيهتم بالموضوع. اللي بيحب هاي الشغلات كمان في يروح يزوره، بعيد شوي طبعا عن السيتي سنتر ولكن بامكانكم تروحوا بسهولة عليه. وهيك بتكون خلصت جولتنا بجنيف. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، بتمنى تستفادوا منه اذا رحتوا لهنيك. اذا حبيتوا تعرفوا تفاصيل اكثر عن الاماكن اللي كنت موجود فيها بالترتيب فيكم تفوتوا على الانستغرام وتدوروا على هايلايت جنيف وتشوفوا الستوري اللي نزلتها والاماكن اللي كنت موجود فيها مع المواقع بالترتيب. اذا عجبكم الفيديو فما تنسوا تضغطوا سبسكرايب ولايك وتدعمونا القناة شوي. شوفكم بفيديو جديد وباي باي.